والسجوان حق ليخا كروه محمود صعفي تسلم من الخاطروه تعبان حمدان والصين اجوان حق ليخا كروه محمود صعفي تسلم من الخاطروه هلك محيط الشعر حرك يا كرو وركب ملوك الفكر تسهر خاطره هلك محيط الفكر حرك يا كرو وركب ملوك الشعر تسهر خاطره شوقي الوقت ضدي وحمدان متعود عكسر خاطره اللي بيفزعوا ان الموت صوفي لا يجوا محمود مثل الغور باقي ناظره محمود لأنه شوي قدام اشتحي إن كانك فلا المفروض تقعد مطرحي لك أصحى يا إسماعيل من برنا صحي حب الجرع وصروخ يا خيول اجمعي بعمان رح تبشع عيونك يا جحي في كوكب عينو جودهم ما بيلمعي كوكب حمل جو الفضا جوي كوكب حمل شمسه الفضا جوي صحي لريو علي غاز القمر هو مستحي وكوكب حمل شوق الامير المنوحي يبرق ويرعب بالتحكي المزرعي حتى سما الالهام فوقك جوها تفجر زواعف شعر وتشتي وعي وقت الليل يا حوز الزلزال
تحقر ونظرك ثقيل، عيونك زرار فحمي وعينك نحيل، جمعه عينك زيت ولسانك فتيل، تبكي عشح الفيل وبتضحك قليل، انت الليل يا محمود صلح فيه، شيل كل ما انتزع برغي الك جيب البديل، وكل ما الفتيل تعس منها شوي شيل بدك تضلك قد ما مولك بخيل، نايس مثل قنديل ليل الارمليل ونك شحيح كتير وفتيلك طويل. لولا أكل
اشخاص راحوا للكنائس يعملوا، وانت اللي راسك ارض قفرة بتاكله عايش عبء عائل فيك بيخجلوا اكثر سخر الارض عم تحملك عكافة اكثر مراتك انسى الراحة قبله. Thank you.
الطير بتخلي غرورك يمتلاك بالمبلغ النواب ما بيعمل ملاك يا طير حولك خيط البدر رح ازله على مغزلك وشوقي ما تزعل لو جوابي زعلك من ما عملتني عم عملك اعطيني شعر بعطيه الشعر يكللك اعطيني جرح بعطيك روح بيمثلك يبلغ بالمملكة دوبات ما بيعمل ملاك بكعب الجبل عجب غار بوصلة يتخطى النبي بزل وتأمان امتلاك بكعب الجبل بمحل ما عيسى سلاك مغاير العباد بتضوي الحلاك مجنك نزر يا ابن أرز ما بسألك البهن تعرف حد مني معدلك شرشك انا اضرابك الامل عم يحملك اسرك انا ولو دق راسك بالبلد وعالجر اليوم اسرك تمر وبتصير من دون اصل قيمه Yeah.
safi usaha jadi pun kesiaga sedikan dikaburas ayah kesiaga yang mau disini orang kita nafai dihosip kilmausam udah kita kufil syair kil syair jaga رزقك شعر شعباني أصل بن أبو
اسماعيل ريثوما رزقها. مناصر شعرنا لك حتى بالكعب يا حتى يا كعب بالكعب تخجل ومباراتك معي تخسر سبب النبع شو قيمته لو ظل مقفل ان مشت الارض والجوع ودلقها النفط شو قيمته المنجم المرسمل النفط شو قيمته الا معشو قيمته لو ظل مقفل ان مشت الارض والجوع ودلقها النفط شو قيمته لو ما تحمل بتجار السمك سبحك كرقها الذهب شو قيمته بمنجم رسمل تحت الارض لولا ما فلقها زيد عالي الحمل بالكف معور وزيد صاير على نار وحرقها مشت الأرض وعود لقها النبل شغيته لو ما تحمل بتجار السمكة ما اخترعها بالدهب شغيته بمنجر منجر مرسمل تحت الأرض لولا ما فلقها زلت عامل حمل بالكف معول زلت صايب على نارو حرقها عملوا صدر عملوا عقد على الصدر اللي اتكلل وفتح جر اللوزة وما النبي طل جايك مشاري خد بالك عليه ولو يوسف اتحول روحك في الجسم لما رفقها اجت من عين خالقها لتنقل حتى الجسد ينبض رمقها وقولت لما الروح عنها الدور ترقى في دور هالحياة مسترقها الجسد